السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم magasin Top Kids DZ pour vêtements enfants et bébé. اليوم les clients تاع Top Kids DZ رانا من بليده نحيو فيكم، نقولوا لكم توحشناكم بزاف بزاف. Les clients تاع Top Kids DZ، على بالنا طولنا عليكم هاد الخطره، كنا نبريباريو لكم في الجديد ودائما في الخدمة ان شاء الله. Bon، على بال ça fait من dernier jour تاع رمضان ما درنا لكمش فيديو، ماشي معناتها رانا غايبين. اليوم جيناكم فيديو نورو لكم بضاعة تاع الصيف اللي كاينه، دخلتنا بضاعة ما شاء الله. Toujours رانا مع les produits تاع الصيف، دوكا les ensembles، les shorts، كل حاجة تاع الصيف راهي متواجدة عندنا. نقول لكم مرحبا بكم، magasin Top Kids DZ ديما يرحب بكم. Les clients بزاف سقساو وقالوا لنا ما درتوش جديد، ما درتوش جديد، ما راكوش توروا لنا les lives، ما كوش ديروا لنا جديد. اليوم جينا، لا غالب كنا غايبين، ماشي غايبين على الساحه، كنا نبريباريو لكم في السلعة تاع الصيف. دوكا هكا رانا جينا من اليوم باذن الله وروح Top Kids DZ راح يقلشكم بالسلعه غير تاع الصيف. Tout ce qui صيف كاين، les shorts، les pulls تاع الصيف، les ensembles، حاجة coton، حاجة تاع خرجه، واش تحبوا كاين. المهم اليوم ما نطولوش عليكم، جيناكم بهاد la vidéo بسم الله، يعني تاع الصيف، تاع البداية تاع مور العيد ان شاء الله. بسم الله نديرو لكم un petit vidéo نوريو لكم ديتايو لكم فيه المحل تاعنا واش فيه. بارطاجيو لنا la vidéo maximum maximum maximum. كالعادة نبداو لكم من الحاجة الغالية ونجو رايحين. المهم الحاجة الغالية يعني la top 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 qualité. كي نقولوا حاجة غالية هي الحاجة الغالية كاع 150، 100، 180، 185 الف عندنا. Bon، بسم الله على بركة الله، رانا retard شويه. المهم بارطاجيو لنا la vidéo هذه باش الناس يشوفوا، les clients تاع Top Kids DZ اللي عندهم بزاف ما تابعوناش، ça fait 10 jours ولا 15 jours ما تابعوناش، يعاودوا يوليو ويجونا من غدوه ان شاء الله، à partir من غدوه ان شاء الله يعاودوا يولوا بقوه. مرحبا بكم، محل تاع بليده يرحب بكم من 9:30 تاع الصباح حتى 10 تاع الليل دوكا فصل الصيف، ومحل تاع وهران كيف كيف يرحب ب les clients تاعو. محل تاع بليده نقول لكم متواجد في ولاد يعيش بنيامينه، محل تاع وهران متواجد بير الجيل en face rond-point تاع ارديس. بسم الله على بركة الله، قلنا نبداو نوريو لكم. كاين هذا الموديل اميري، هذا premier modèle، كي نقول لكم هذا top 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 qualité، ال prix تاعو 180 mille، يعني هذا لوكس تاع ال luxe، la qualité super super super. هذيك السلعة اللي متواجدة هنايا في بليده. دوك هاد la vidéo ندير لكم محل تاع بليده، من اللي متواجدة السلعة في بليده متواجدة في وهران، السلعة كاع راح نوردوها متواجدة في وهران. شوفوا الشورت تاعو به ب les poches تاعو بال fermeture، هاليك هنا مكتوبة تاني اميري. Le dos تاعو شوفوا كيفاش يجي. ما كنتش راح ندير لكم فيديو، قلت راح الحال، mais والله ما نخبيو على clients تاعنا اللي توحشونا، نورو لهم كاع السلعة اللي كاينه. شوفوا هذا le dos تاعو وهذا devant، هاي ليك فيه في le dos في ال devant كتيبه، فيه plusieurs couleurs disponibles من 6 ans حتى 14. هذا قلنا نديرو لكم اليوم فيديو خفيف. المهم السلعة متواجدة وبقوه، سلعه تاع خرجه تاع دايما تاع 20 mille، تاع 30 الف كاينه، تاع 25 mille كاينين. هاي اللي كاين هادو ما فيها quatre couleurs، ال blanc، ال rouge، ال vert، وفيها la quatrième couleur je pense ال vert clair. المهم هذا اميري، ال prix تاعو من 6 14 185 mille. عندنا هذا البالونسياغا، هذا غير القوة غير القوه، حاجة top top تاع ال top. هاوليك هذا بالونسياغا يجي الشورت تاعو طويل شوية زياده، ال prix تاعو دار 180 mille، فيه plusieurs couleurs disponibles. هاي ليك شوفوا في ال vert به بالشورت تاع بال pantacourt، وكاين اللي يجي شورت. هذا الاميري يجي بالشورت والبالونسياغا pantacourt، تاع pantacourt هذا دار 180 mille. Mais كي نقول لكم 180 mille حاجة qualité qualité qualité، ما كاش وين نزيدو، يعني هذه la haute qualité كاع، هذه ال qualité شابه كاع. عندنا هذا هاوليك Dior Atelier، هاوليك style شباب، حاجة شابه، يعني تاع l'âge 6 14 خلاص، ماشي تاع ميكيات 14 سنة وكذا ما يلبسش ميكيات. شوفوا les poches تاعو، la finition top، هاوليك فيه هنايا، وهذا ال pull تاعو qualité super باردة، حاجة شابه بزاف. شوفوا ال blanc تاعو تاني بزاف شباب، هاوليك ال blanc تاعو به بالشورت، هذا يجي شورت، فيه la troisième couleur في ال vert و la quatrième couleur في ال noir. هذا ال prix تاعو دار 185 mille. عندنا البالونسياغا، هذا شوفوا شحال شباب، يجي short بال pull تاعو. هاوليك نروحوا لكم البالونسياغا، حاجة qualité بزاف شاب. يعني par rapport la qualité هذه، le prix هذا راهو بزاف ماشي مليح، بزاف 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 مليح. يعني راهو سومه الجملة ولا اقل من سعر تاع الجمله. شوفوا الشورت تاعو كيفاش يجي، l'élastique خشين. يعني الخدمة اللي فيه هذا الموديل، الخدمة اللي فيه راهي تسقام تقريبا ال prix رانا دايرينو في ال détail. هاي ليك بالونسياغا، حاجة ثقيلة بزاف شابه. فيه في ال blanc تاني، هاوليك في ال blanc، وفيه في الروج، وفيه في ال vert. هامليك quatre couleurs disponibles، هادو quatre couleurs disponibles. Le prix تاعو من 6 حتى ل 14، le prix تاعو 185 الف. Bon، لهاد الساعة عندنا deux magasins برك، عندنا زوج les magasins. Magasin جاي في بليده ولاد يعيش، exactement بن يمينه، وعندنا deuxième magasin جاي في وهران، ولاية تاع وهران، في بير الجير، en face rond-point تاع ارديس. هادو les deux magasins pour l'instant اللي عندنا. Bon، عندنا هذا ديور واحد اخر، شوفوا كيفاش يجي. هاوليك الشورت تاعو يجي كاع في sur côté ديور، هاوليك كاع sérigraphie ديور. فيه الجياب، هامليك الجياب تاوعو. Le pull تاعو تاني خدمة تاعو بزاف شابه. شوفوا الديور تاعو كيفاش جايه، وشوفوا في le côté تاني فيه quatre couleurs disponibles، فيه في ال noir وفيه في ال blanc وفيه في الباج تاعو couleurs différentes. هاي ليك حاجة شابه تاع صيف بزاف شابه. ال prix تاعو تاني دار 185 الف. عندنا هذا دوتشي غابانا، هاوليك به بالشورت تاعو، ال prix تاعو دار 180 mille، فيه quatre couleurs disponibles. بارطاجيونا برك la vidéo هكذا باش les clients اللي توحشونا يعاودوا يوليو عندنا مور العيد ان شاء الله هكذا. ومازال سلعه تاع الصيف باذن الله، باذن الله. حنا نقولوا باذن الله، mais كاين في ال programme تاع الصيف هذا بربي ان شاء الله السلعة غير top، غير top، غير top. وال prix تاع يعني كلش راهو يزيد هذا العام، راح تماركيو زيادة في الاسعار بزاف، حاجة يعني راح تصدمكم شويه، زيادة في الاسعار يعني في الجزائر كاع ولا في العالم كاع. يعني بالنسبة لواش صار كوفيد وهكا، زيادة في الاسعار راح تكون جد عاديه. باذن الله عند توب كيتس دي زاد مش راح تكون زيادة في الاسعار. كل شيء يزيد وحنا نضربوا عليكم ونجيبوا لكم غير الحاجة الشابة والرخا يدهش. هاي لك عندنا هذا الديسكوارد والديور اللي وريناه هذوكا 180 mille. ديسكوارد هذا كيف كيف به بالشورت تاعو، فيهم كاع حتى ال 14 و les tailles تاعهم لباسين، يعني vraiment لباسين، les tailles réelles. Salopette، salopette ما تحبش باذن الله، هاي كاينه وتزيد تكون وما تخلاش بربي ان شاء الله. هاي لك salopette، ما تصرالناش كيما تاع السروال، كان عليها اقبال ما شاء الله، هذه ثاني عليها اقبال ما شاء الله. وشنو كانت خلاص تاع السروال وما لحقناش مع الشحن. هاد المرة رانا نديرو لكم حسابكم maximum. Salopette راهي كاينه، فيها من 3 سنين حتى ل 12 سنه. هادو كاع les motifs كاينين، plusieurs motifs disponibles، كاع les modèles هادوما من 3 سنين حتى ل 12 سنه. Salopette من 3 حتى ل 12. Le prix، le prix، le prix، le prix تاع ال salopette هاوليك. دورو كاع ال marché باذن الله، ارواحوا تشوفوا ال qualité. حوسوا salopette هكذا ب 135 mille. شوفوا فيها quatre boutons وين تتنغلق ب les poches. هاي لك كيفاش فيها الخدمة تاعها، الله يبارك. ال prix تاعها قلنا 135 mille، وتقعد تدخل ويزيدوا يدخلوا وتقعد غير تكون باذن الله. Bon، عندنا ال jupe، jupe في الجين كيف كيف. حوسوا لنا على jupe كيما هذا، la qualité والثقل، حاجة ثقيلة ثقيله، vraiment ثقيله. فيه من 3 سنين كيف كيف حتى ل 12 سنه، plusieurs motifs. هام ليك les motifs تاوعو، هادو كاع les motifs تاوعو. Le prix تاع ال jupe هذا تاني شحال دار؟ Le prix تاعو دار 70 mille، 70,000، متوفر ومازالو متوفر. نروح لكم كملوا côté garçon، نروحو côté fillettes. Côté garçon عندنا هادوما les ensembles. هاي كيفاش يجي pull به بالشورت تاعو، فيه les couleurs disponibles، trois couleurs disponibles. هاوليك فيه في الروج كيف كيف به بالشورت تاعو، وفيه في ال orange. هذا فيه من 7 سنين normalement حتى ل 10 ans. Le prix من 7 سنين حتى ل 10 سنين، le prix تاعو دار 125 mille، 125 الف برك. عندنا هذا به بال pantalon jean، pantalon jean bleu تاعو، pull خفيف تاع صيف، prix تاعو دار 190 الف. رانا بدينا لكم من غالي كاع، كملوا معنا دوك نروحوا لكم للرخيص تاع الرخيص. عندنا هذا دوك يبدا تحبط. هاليك ensemble. ال prix تاعو 120 mille، l'âge تاعو من 5 سنين حتى ل 12 سنه. هاوليك من 5 6 حتى ل 12 سنه، ال prix تاعو دار 120 mille. فيه plusieurs couleurs. هاوليك شوفوا ال orange تاعو شحال شباب. هاوليك les couleurs كاع تاع الصيف، حاجة شابه. même هذا 120 mille. هاوليك fini، حاجة qualité بزاف شابه. عندنا هذا موديل واحد اخر دار 130 mille به بالشورت تاعو. نروحو نعطوكم نظره تاني خفيفة هكذا côté fillettes. اليوم درنا لكم هاد la vidéo باش نقول لكم بلي رانا هنا، toujours هنا، والبضاعه كاينه ومتواجده وبقوه. هذا هو الشعار تاعنا. عندنا هذا موديل، هاوليك شورت به ب le haut تاعو، ال prix تاعو دار 130 mille، l'âge تاعو يلبس حتى 12 سنه، من 9 سنين ل 12 سنه، دار 130 mille. هامليك les couleurs، فيه plusieurs couleurs disponibles، la qualité super. عندنا هذا موديل واحد اخر، ال prix تاعو دار 115 mille. قلنا لكم باذن الله تزهاو عند Top Kids DZ. هاوليك كيفاش يجي short بال pull تاعو، دار 115 mille، من 9 سنين حتى ل 12 سنه، l'âge كبير ب 115 mille. عندنا هذا موديل واحد اخر ثاني في ال fillettes. عندنا هذا موديل، هاوليك شورت، هذا fuseau ب le haut تاعو، من 9 سنين ل 12 سنه. دوك نقول لكم هذا le prix تاعو. هاوليك le prix تاعو دار 130 الف، 130 mille. عندنا هذا موديل تاني دار 130 mille ensemble، حاجة شابه، حاجة نقيه. يعني باش نقول لكم هادو حاجة نقية وبزاف شابه، comparé par rapport qualité prix راهم بسومه بزاف ملاح. باذن الله عند Top Kids DZ تلقاو النوعية جيدة والسعر تاني يكون مليح ان شاء الله. كاين هذه دارت 175 الف. هذيك شوفوا كيفاش يجي pantacourt، جاي مفتوح. هذه دارت كيف كيف 170 الف، l'âge كبير تاني حتى ل 12 سنه. المهم واش نزيدو نوريو لكم؟ نزيدو نوريو لكم هادوما les modèles. هامليك يجو fuseau، هاو كيفاش يجي fuseau. هاي ليك ب le haut تاعو، le haut تاعو فيه la capuche بالقرمونه. l'âge تاعو، bon نقول لكم l'âge تاعو من 9 سنين ل 12 سنه، prix تاعو 130 الف. كانوا بزاف يحوسوا لنا على l'âge الكبير، رانا جبنا لكم l'âge الكبير، كاين متوفر. كاين هذه فيها من 5 سنين حتى ل8 سنين، ال prix تاعها دارت 105 الف برك. نقولوا برك parce que 105 mille سوما راهي بزاف مليحه. نزيدو نوريكم، نعطيكم نظره خفيفة في les corbeilles. عندنا حاجات يعني فرصه، كما يقولوا فرصه، صح فرصه. عندنا les pulls هادوما درناهم في la page mais ما يبانوا لكمش هكذا، في la vidéo يبانوا لكم. عندنا les pulls هادوما، bon سمحوا لي لازم عليا ندير هكذا parce que راني وحدي. هادوما les pulls فيهم plusieurs motifs، بزاف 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 les motifs فيهم. هامليك داروا هادوما les pulls داروا 38 mille، فيهم plusieurs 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 motifs، حاجة بزاف شابه، la qualité 100%. يعني هذا نعلقوه في ال centre نبيعوه 90000، داروا 38 mille. les claquettes، هام les claquettes pour fillettes كاينين متوفرين. عندنا les crosses هكذا تاع garçon وتاع fillettes تاني متوفرين. عندنا les pulls هكذا في sans manches. bon سمحوا لي، هاليك pull في sans manches، qualité made in Turquie، حاجة شابه تاني، vraiment حاجة شابه. هادو من six ans حتى ل 10 يديروا 48 mille، من 10 حتى ل 16 يديروا 55 mille. فيهم plusieurs couleurs، plusieurs motifs، la qualité يعني لهنا والضمان في la qualité، حاجة بزاف شابه. قلنا من 6 10 يديروا، 6 10 سنين يديروا 48 mille، من 11 ل 16 يديروا 55 mille. عندنا الشورت هادوما في la marque Next داروا 38 mille. امليك كاين une variété ما شاء الله في المحل تاعنا، يعني باذن الله تجي ما تروح غير فرحان باذن الله. هادو les shorts كاع داروا 38 mille. عندنا les pulls هادوما، pull تاني qualité شابه، qualité بزاف شابه. شحال ال prix تاعهم؟ داروا 28 mille avec plusieurs couleurs. عندنا les ensembles هادوما، les ensembles تاني عليهم اقبال مليح parce que حاجة تاع صيف وحاجه خفيفة يبدلوا بهم. يجي pull به بالشورت تاعو، ال prix تاعهم داروا 60 mille، تاني عليهم اقبال parce que la qualité شابه وال prix تاعهم راهم مليح. عندنا هادوما les sandales داروا 28 mille. عندنا. هادو هما les débardeurs، هامليك débardeur تاع خرجه، حاجة تاني qualité بزاف حنينه، qualité بزاف، قلنا la qualité بزاف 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 حنينه شابه. ال prix تاعهم داروا 25 mille. قلنا هامليك في les corbeilles عندنا غير 30,000، 15,000، 50 mille، 55 mille maximum. كاينه سلعه شابه وبسومه شابه. Les pyjamas pour fillettes حتى ل 18 عندنا هاد les modèles هادو، شوفوا شحال شابين، تاني عليهم اقبال الله يبارك، ce soit la qualité وال prix تاعهم داروا 180 mille. عندنا تاني، واش عندنا؟ عندنا les robes، هادو ما les robes تاع دايما تاع صيف، فيهم حتى ل 18، كاين من 6 ل 12 يديروا 110 mille، ومن 13 ل 18 سنة داروا 135 mille. هام les qualités بزاف شابه، فيهم plusieurs motifs، plusieurs modèles، يعني à votre disposition، كاين le choix ما شاء الله. المهم نزيدو نعطوكم نظره، عندنا côté هذا تاع فيهم من عام حتى ل5 سنين، هادو كاع des ensembles راهم ب prix تاني بزاف مليح هكذا 98,000. كاين هادو فيهم حتى من 3 سنين حتى ل6 سنين، ال prix تاعهم راهم ب75,000. هامليك 75 mille من 3 سنين حتى 6 ans، ensemble 6 ans garçon 75,000. كاين هذا ال modèle، bon هاوليك دارو 110 mille. نعاودو ناكدو برك ال prix، هذا 110 mille، انا عماه فيه حتى ل5 سنين حتى ل6 سنين، ensemble حتى ل6 سنين. وكاين هادوما تاع les mois ب les mois من 6 mois ل 24 mois، les prix تاعهم يدورو entre 85 mille. هادوما les prix تاعهم يدورو 80 mille. هاوليك ensemble به بالشورت تاعو، الشورت تاعو حاجة شابه. bon سمحوا لي، الشورت تاعو هاو كيفاش يجي، حاجة شابه. ال prix تاعو قلنا هذا شحال قلنا le prix تاعو دار لا لا، bon والله الموديل هذا، كاين هذا موديل تاني دار 80 mille، هاوليك به بالشورت تاعو، شوف كيفاش يجي شورت ب les bretelles. فيهم plusieurs couleurs، chaque modèle فيه les couleurs تاوعو bien sûr. كاين هادو 98 mille، هادو 80,000، هادو 100 mille les ensembles. كاين هادو من 6 سنين حتى 12 سنه، ال prix تاعهم داروا 135 mille وكاين 130 mille. المهم كاين un large de choix. مرحبا بكم محل Top Kids DZ، محلات Top Kids DZ ديما ترحب بكم، ce soit في بليده ولا في وهران، نقول لكم مرحبا بكم، ابوابنا مفتوحة كل ايام الاسبوع. كاين هادو les modèles فيهم حتى 6 سنين، ال prix تاعهم داروا 115 mille des ensembles. هذا تاني 115 mille، les ensembles هادوما كاع 115 mille. كاين هادوما، شوفوا شورت به ب le haut تاعو، هذا le prix تاعو، نقول لكم le prix تاعو. Bon, راهو le prix normalement، bon le prix تاعو دار 95,000، هذا هاوليك 95 mille. عندنا هادوما des pulls يجو طوال، كاين يلبسوهم، كاين لام يلبسوهم des pulls، كاين يلبسوهم des robes. تقدري pull تزيدو له fuseau ولا حاجة هكذا، يجي حاجة بزاف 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 شابه. هادوما le prix تاعهم تاني راهم de prix يعني بزاف بزاف مليح، راه هو 70,000، 70 mille هامنيك. المهم محل Top Kids DZ قلنا يرحب بالزبائن الكرام تاعو، نقول لكم مرحبا بكم والسلام عليكم، ان شاء الله نشوفكم اقرب وقت. قبل ما تروحوا نورو لكم هذا الشورت، هاي ليك كاين هذا شورت، هاوليك زدنا انستاليناه غير اليوم، فيه plusieurs motifs، plusieurs couleurs. هاي ليك هذا تاع خرجه تاني، شوفوا كيفاش يجي من الداخل. هذا ال prix تاعو دار 48 mille، فيه حتى ل10 سنين. قلنا plusieurs couleurs، plusieurs motifs، فيه الارماني، فيه نيويورك، هذا هاوليك. المهم les clients Top Kids DZ، ما نطولوش عليكم، نشوفكم ان شاء الله بخير وعلى خير وفي اقرب وقت ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.